مهابل مهابل les Algériens، احنا مهابل. نسبة المشاهدة تاع مباراة الجزائر والأردن، لعبوا على 4 تاع الصباح، 34.2 مليون واحد يشوف الماتش. Imaginez لعبنا كيما المروك ولا كيما فرنسا على 8 ولا على 9، ما كاش اللي battre record. على 4 تاع الصباح خاوتي، شوفوا نسبة المشاهدة، أعلى نسبة مشاهدة لكاع البلدان. الله غالب، نحبوا البالون، حنا نتنفسوا كرة قدم حنا، surtout يلعب المنتخب الوطني، même اللي خاطيه كاع كرة القدم يولي يتبع. علاش؟ Parce que البلاد، الإعلام، حنا المنتخب الوطني تاعنا c'est الجزائر. تما ماشي لازم تكون تعرف كرة قدم، كاين بزاف عباد خاطيهم كاع كرة قدم، بصح كي تلعب بالمنتخب الوطني يشوف الماتش ويتبع المنتخب الوطني على جال البلاد، على جال الجزائر. اعلى نسبة مشاهدة، ان شاء الله تكون اعلى نسبة مشاهدة في مباراة في ادوار متقدمة ان شاء الله من كأس العالم، فيها خير ان شاء الله l'équipe. تحياتنا.